اليوم احنا متابعينا في مكان اكثر من رائع، في مكان مليء بالتراث، وفي حلقة جديدة من برنامج حكاية فلسطيني. حكاية فلسطين اليوم مختلفة، واليوم لازم نسلط الضوء عليها. اليوم نحمل الهوية الفلسطينية اللي لازم ما تغيب عن عقولنا، ونحمل كمان رحلة طويلة من التحديات والذكريات مع شخصية برضو أكثر من رائعة. راح أكون معكم في الإعداد والتقديم سماح محبوب، وأهلا بكم. هذا البرنامج برعاية ملحمة ومسمكة الأمل. الطبخة رح تكون ناقصة إذا ما كان اختيارك إشي من عنا، سمك، دجاج وبهارات وغيره. زورونا مرة وجربوا، وهيك رح تكونوا زباين كل مرة. وأهلا بالأخ أبو نور. اهلا وسهلا فيك. احنا بنشكركم لمجيئكم للبلده القديمه، بنشكركم لطرحكم هذا الموضوع الشيق، الموضوع اللي بيسوى منا نهتم ونسلط الضوء عليه. أهلا فيك. في البداية احنا اليوم في بازار وفي محل لأبو نور، راح نعرف أكثر. مين أبو نور؟ تفضل. انا بدر الضعور التميمي، طبعا مواطن فلسطيني خليلي. الله اكرمني في هذا المكان، البلده القديمه، حضره سيدنا ابراهيم. هذا المكان اللي نحن بنعتبر انه يعني الله بالفعل اكرمنا فيه واصطفانا في هذا المكان، منطقه الصمود والرباط. آه، هذا المكان تقريبا هو احنا لمجموعه من الحرفيين بيعملوا اعمال يدويه بيوضعوها في هذا المكان، واحنا بنقوم بتسويقها. تسويق اول شيء الرساله من هذه القطع اللي بتحمل نقوش ورسوم لها علاقه بتاريخنا وتراثنا. والموضوع الثاني نحن بنعزز صمودهم خاصه في البلده القديمه لما يشتغلوا اعمال يدويه. نحن في موضوع يعني العماله في هذا القطاع، احنا بنساعد عائلات في يعني دخل ممكن يوجد يعني حد من الكرامه لهم اللي يعيشوا في هذه المنطقه ويضلوا صامدين مرابطين. نعم، يضلوا مرابطين وصامدين. احنا اليوم في بازار الحرف اليدوية. من وين اجت هاي التسمية؟ وبالاضافة ابو نور جدا متواضع، ما ذكر انه رئيس نقابة السياحة. خلينا نحكي عن الجهتين، انه من وين اجت تسمية بازار الحرف اليدوية، واحكي لنا عن مجال عملك في نقابة السياحة. يعني بدايه لما نتكلم عن الحرف اليدويه، كلنا بنعرف انه الخليل هي مهد الحرف اليدويه، مهد الحرف التراثيه. وطبعا احنا كلنا بنذكر انه فازت في 2016 مدينه حرفيه عالميه اقرها مجلس الحرف العالمي. الحمد لله كان لنا دور كبير في يعني احنا وعدد من المؤسسات في يعني الحصول على هذا اللقب من خلال يعني ارشفه كانت عندنا لعدد الحرفيين اللي عندنا، نوعيه الحرف، تاريخ هذه الحرف، رساله من هذه الحرف. بالاضافه لانه احنا لما نتكلم على الحرف اليدويه والتراثيه، للاسف كانت تشهد البلده القديمه وخاصه حوالين الحرم ابراهيم الشريف وهي معرض، يعني معرض ضخم للحرف اليدويه التراثيه اللي كانوا يعملوا اعمال يدويه. لكن للاسف يعني لما نتكلم انه في ال 94 حصلت المجزره. هي مش بس مصدر بشر، هي مصدر كمان لثقافتنا وتراثنا والحرف اليدويه. الاسرائيلي انهى كل هذه الحرف بجانب اللي بجانب الحرم، اللي هي كانت تقريبا يعني ملاذ لكل الوفود اللي كانت تجي من الخارج تزور سيدنا ابراهيم. كانت تتسوق من هذه الحرف اللي كل القطعه بتحمل نقوش ورسوم رساله. فلما الاسرائيلي اغلق هذه الحرف، يعني في شيء اكبر من هذا الكيان المجرم. الحرف هذه ابت انها يعني تخضع للقرارات العسكريه الاسرائيليه. اليوم بنحكي عن قرارات عسكريه اسرائيليه والكيان والى اخره. احنا بنحكي عن البازار اكثر من 30 سنه موجود هون. هذا البازار يعني يمكن بنقاسش في عدد السنين، بنقاس في يمكن في الرساله او في يعني في واقعه التراثي والتاريخي والحضاري. يعني بما يمتلك من رساله، بما يمتلك من قطاع حرفي. نعم. اليوم احنا بنحكي عن سنوات عديده، اكثر من 20 سنه واكثر من 30 سنه. هذا المكان متواجد رغم سياسات الاحتلال. كان في مدرسه فلسطينيه بجانب البازار والمحل، وما في حد بتوقع زار مدينه الخليل او زار البلده القديمه ما زاروا او ما بيعرفوا هذا المحل. ولكن كميه التحدي اللي والصمود والرساله اللي عم بيتم توجيهها، رغم انه مدرسه فلسطينيه انتقلت لسيطره اسرائيليه بجانب البازار مباشره او مقابل البازار مباشره. كيف عمل الاحتلال وكيف صار الوضع حاليا بعد هاي السياسه؟
يعني انا بقدر وقتكم وانشغالكم، بدي صار تاريخي بس في اقل من دقيقه. يعني احنا كفلسطين مرينا في النكبه في 48، في التهجير وفي الاقصاء وفي الدمار اللي صار لمدن فلسطين، مش بس اللي صار في غزه، لا صار في 48، بدل على انه هذا كيان هو هيك طبعه الاجرام. لكن مرينا في 48، مرينا في 97 من نزوح، من هجره، من يعني احتلالات. احنا كمجتمع خليلي مرينا بشيء لا يقل قسوة وألم، اللي هي مصدرة الحرب إبراهيم الشريف ال 94. يعني ال 94 هي لا تقل عن 48 وال 67 بالنسبة لنا كمجتمع خليلي. لما صارت مصدرة الحرم الإسرائيلي هو اللي قام في الجريمة، عاقب الضحية مع أنه هو المرتكب الجريمة. وكنا نتوقع أنه الكل عالم ينصفنا، لأنه هي يعني بنعرف إحنا في فجر شهر رمضان قام يعني مجرم بمعاونة بعض الجنود بقتل عدد كبير من الفلسطينيين داخل الحرم وخارج الحرم. فاحنا توقعنا انه يعني العالم ينصفنا بهذا الواقع اللي حصلت علينا. للاسف انه العالم تخلى عنا والاسرائيلي استفرد فينا. استفقنا بعد هذه المجزرة على تقسيمات كانت يعني مذله ويعني خيبه امل. بالتقسيمات هذه الاسرائيلي سيطر على اهم شيء شارع الشهداء، اللي كان يمتلك محطه مواصلات توصلنا على كل المناطق. الموضوع اللي نحكي عنه اللي هي مدرسة أسامة بن موقز، هذه المدرسة الفلسطينية أنا كنت درست فيها ورحمة والدي كان مدرس فيها. الإسرائيلي سيطر عليها بعد هذه الجريمة اللي هو ارتكبها، حولها لمعهد للمتطرفين المجرمين من أكثر حقارة في المجتمع الإسرائيلي، اللي هم هذول المستوطنين بمسميات يعني سيئة. سيطر على هذه المدرسة وعماله بنتقل من مبنى لمبنى للتسارع في الاستيلاء على المواقع الفلسطينيه والمباني الفلسطينيه. هي بتشكل لنا ضرر، بتشكل لنا يعني منغص، بتشكل لنا يعني حاله احباط. لكن احنا يعني بدنا نضل صامدين مرابطين. بدنا نضل صامدين ومرابطين رغم التحديات، رغم الوجع، رغم السيطرة الإسرائيلية على هذا المكان. هل هناك تأثير وتأثر على البيع للتراث؟ عندما نتحدث التراث نتحدث عن فلسطين. يعني بدناش نرجع لنفس الموضوع. احنا مجرد يعني انا بسنة مجرد النظر إلها هو بآذينا، مجرد النظر لإلها بآذينا. فموضوع هذه المدرسة هي بتأثر على قضية التسويق، لأنه دائما بكون فيها جنود مستوطنين وحراسة. فمجرد يعني التواجد عندها هي ايام بتكون تحدي. لكن احنا في شيء اكبر من هيك. هذه بلدنا، بلد سيدنا ابراهيم، بلد تاريخ، بلد اباء، بلد الاجداد. رح نضل يعني بالفعل يعني ننشر رساله وطن، رساله حق، من خلال يعني تواجدنا في هذا المكان، من خلال الروايه الفلسطينيه اللي بنحكيها، من خلال تسويق هذه القطع اللي كل قطعه زي ما احنا حكينا بتمثل جزء من تاريخنا وتراثنا، من خلال النقوش والرسوم اللي عليها. قطعة. ومن هون احنا كمان رح نوجه لك سؤال ابو النور والاستاذ بدر، انه في حال اجى زبون على المحل وعلى البازار، وهاي القطعة اللي شافها الزبون او اي مواطن لها قيمة كبيرة، بس هو ما عرف قيمتها او ادلى بتعبير سيء او غير اهمية، انت شو شعورك في هذا الموقف؟ يعني بالنسبة لموضوع القطع، كل قطعة بتحكي عن حالها. يعني لما الإسرائيل أغلق المحلات اللي بجانب الحرم، هو فكر إنه يعني أغلق يعني هذه الرسالة اللي بيوصلها، لكن هي أبت وخرجت لأماكن ثانية وعملوا يعني بالفعل التراث الفلسطيني هو يعني لكثير دول هو بمثل اقتصاد أو رفاهية، لكن إحنا كفلسطينيين لا، التراث الفلسطيني يمثل رسالة، كائن حي ينمو ويتكاثر ويتعاظم. يعني بدي اتكلم بشكل سريع عن قطاع الخزف. الخزف ما قبل الحرب قديش الاسرائيلي القيود والحصار والتضييق، ما قبل الحرب كانت معدل 13 ورشه خزف في مدينه الخليل. اليوم بعد الحرب صارت 26 ورشه. بدل قديش هذه يعني تخرج هذه من رحم المعاناه، هذه الحرف، لانه يعني هي اكبر من قرارات الكيان. نعم، من رحم المعاناة تولد هذه الإبداعات الفلسطينية الخليلية. واليوم لو سألنا أبو نور إنه في حد من عائلتك ورث هاي الفكرة والاهتمام بالتراث، أو ممكن إذا ما في حد تورثها لحد في الأيام القادمة؟ يمكن جزء كبير من عائلتي بيتعامل مع هذه القطع بعشق وبمحبة،
ويعني بيعطوها القيمه اللي هي. انا يمكن عدا من ابنائي وزوجتي ايام بتكون لها دور في يعني وضع لمسات اضافيه على هذا القطع، يعني لمسات تجميليه، لمسات تحمل جزء من يعني تاكيد هويتها، زائد في لمسات ايام العلاقه في يعني ايقاع الطابع التراثي والتاريخي على هذه القطع. طيب انت حكيت انه في ازدياد في نعم، تحدثت انه في ازدياد في الاقبال على حرف الخزف والى اخره. طيب لو حكينا بالنسبه كمان للتراث والاعمال اليدويه الاخرى، يعني بما انه كان عدد معين بعدين زاد، هل بتشوف انه الجيل الجديد مهتم في موضوع التراث وفي اقبال كمان للشراء؟ يمكن تكلمت عن موضوع الخزف، في قطاعات كمان عديده ومتنوعه. نتكلم عن قطاع المطرزات، احنا بنتكلم على، بديش اتكلم بس على منطقه سعير لحالها. ما قبل الحرب يمكن كانوا اللي بيعملوا في هذا القطاع التطريز يمكن كانوا بنعدوا على الاصابع الفتيات، لكن اليوم بيصل حد 60 فتاه بتعمل في قطاع التطريز. بدي اتكلم بس على منطقه سعير اللي هي احد قضاء الخليل. يعني لما نتكلم على التطريز اليوم، هذا التطريز بتحمل كثير معاني. يعني بتلاقي في احد الصبايا بتطرز مثلا حنظله، الشاهد الحي على المعاناه الفلسطينيه، مفتاح العوده، الخط فلسطين، عديده متنوعه النقوش والرسوم. فاليوم الشباب والصبايا عمالوا في عوده، في يعني رجوع لقطاع التراث وما في عزوف عنه. كان في تقبل وتوجه من الجيل الجديد للحرف اليدويه والاعمال اليدويه وايضا للتراث. احنا بنحكي عن فلسطين، بنحكي عن تاريخ كبير، تاريخ قديم جديد، وكل يوم في ويلات ومعاناه، وبالعكس كل صعوبه وكل نكبه بيعيشها الشعب الفلسطيني بيرجع للماضي. ولو سالنا كمان ابو نور انه رغم كل شيء انت ممكن تحاول تطور او تعمل شيء جديد او افكار جديده داخل البازار والمحل اللي احنا فيه؟ يعني يمكن ايام يكون في ملاحظه على موضوع التجديد. التراث ما له علاقه في التحديث، بس احنا في عندنا اضافات. يعني بالفعل زي ما انا سبق حكيت، التراث احنا كفلسطينيين ينمو ويتكاثر ويتعاظم. احنا كل يعني التراث لكثير شعوب هو وقف في حقبه تاريخيه معينه، بس احنا كفلسطينيين انفرض علينا التطوير والتحديث والاضافات. يعني لما نتكلم، معلش انا بدي اتكلم عن موضوع يمكن البعض ياخذه باستخفاف. اليوم في اسقاط على بعض النقوش في الخزف، رسمه البطيخه، لما تحمل هذه البطيخه من معنى. اليوم في اوروبا ممنوع يرفعوا العلم الفلسطيني، فصاروا يستعيضوا في الوان البطيخه في المسيرات، في المظاهرات. فهذه اسقطناها على موضوع المطرزات، على موضوع رسم على الكوفيه وعلى الخزفيات. ففي عندنا يعني عجله التحديث والتطوير والاضافات عندنا موجوده. يعني هيك احنا بنحكي انه في مستقبل للتراث. اكيد في مستقبل. مبسوط في شغله ابو نور؟ اكيد انا بعتبر حالي بحمل رساله. يعني التراث انا بعتبره احد منصات المقاومه. التراث هو شاهد حي على وجودنا وحضورنا وتاريخنا. انا بعتبر انه الله اكرمني في هذا القطاع. طبعا احنا يمكن لانه موجودين على تماس مع الاسرائيلي، كل يوم في اعتداءات، وكل يوم في يمكن ايام بكون بيتعرض لتكسير، بيتعرض يعني اقصاء، بيتعرض لتعنيف. لكن بنعتبر انه كل هذه الامور هي بتصب في صمودنا، في وجودنا، في دفاعنا، في رباطنا. كمان انا بعتبر انه في هذا القطاع بالذات، قطاع الحرفي، انا بشوف نفسي فيه وكانه في بالفعل يعني شيء سيكولوجي، شيء يعني بشعر براحه نفسيه، بشعر في عظمه ايام لما انا اطلع في منتوج يقدر يحاكي ويخاطب الحقبه التاريخيه اللي احنا فيها. احنا اليوم مش مشاهدين، احنا شهود عيان على التراث الفلسطيني اللي بنتمنى انه ما يزول ولا يتغير الاهتمام عليه، ولا على الاقبال على الشراء لاي شيء بخص التراث، وايضا على اللبس التراثي والفلسطيني. رسالة اخيرة بحب يوجهها ابو النور الى كل من يتابعنا ولكل من يرغب الدخول الى مجال التراث او الداخلين في مجال التراث وبيحبوا يطوروا من ذاتهم او يعرفوا معلومات من ابو النور. رسائل مختصرة وسريعة. أول شيء أنا بدي أخاطب الجانب الرسمي، يعني إنه يعني التسليط على هذا الضوء شيء مهم جدا. يعني أنا كنت في عمان في مسقط قبل فترة، كانت في وزارة
للتراث. كنت في تونس قبل فتره، كان في اهتمام وفي يعني حاضنه قويه للتراث. للاسف في تغيب من الجانب الرسمي عن هذا القطاع. اليوم في وزاره الثقافه عماله تشتغل على الموضوع هذا، جزاها الله خير. بدي اتكلم عن الجيل الجديد، يعني بالفعل اللي ما له تاريخ ما له حاضر. الرجوع لهذا القطاع انا بصور مش هو من باب الترفيه او من باب انه يعني بدنا نرجع للخلف، لا، هو بيمشي لقدام. لانه نحن بنلتفت للمحيط اللي حوالينا. في كثير من هذه الكيانات المصطنعه ما بتمتلك لا تراث ولا ثقافه ولا حضاره، احنا بنمتلك تاريخ. انت بدك تهتز في تاريخك وحضارتك. كمان في شيء ثاني انا بدي احكي لعدد من الخريجين جدد. اليوم بنعرف انه في تخمه في الخريجين وفي قله في الوظائف. التوجه لهذا القطاع الحرفي ممكن يعطيهم فرص عمل، يمكن يعطيهم يعني خاصه هذا القطاع بحاكي عدد كبير من الوفود الاجنبيه اللي بتجي. انت لما تتعاطى مع هذه الوفود انت معناتك انت طلعت على ثقافات وحضارات توجدك على منصه عالميه. هذه الحرف سواء شئت او ابيت. يعني احنا كل تسويق المنتجات التراثيه لاوروبا، لفرنسا ولا ايطاليا ولا هولندا ولا الدنمارك، وكل دوله قديش بتهتم في هذا القطاع، قديش بتعطيه يعني اهميه. فهذه الرسائل انا بتمنى انه الشباب وجيل الشباب يلتفت يعني يندرج ضمن هذا القطاع. إذا أخيرا وليس آخرا، بما يخص موضوع السياحة وكونك رئيس نقابة السياحة في مدينة الخليل، حدثنا عن الوضع الحالي بما يخص السياحة في البلدة القديمة وكمية التأثر في التطورات السياسية المتسارعة، وكيف كان الإقبال في السابق وكيف الحال في هذه الأيام. يعني بصراحة احنا اكون صريح، يعني حاليا في يعني تدني لعدد الوفود الاجنبية اللي بتجي بحكم القرار الاسرائيلي، واخرها يعني ايقاف 15 مؤسسة اجنبية عاملة في المناطق المحتلة. هذه زي السي بي تي، البي بي اي، اي ام اس، حتى اطباء بلا حدود حضروها. كل هذول المجموعات كانت هي يعني جزء من تواجدها في هذه المنطقه يدعم القطاع السياحي. اليوم الاسرائيلي اغلق هذا المنبر اللي كان نعتبره نافذته تجاه العالم. فللاسف اليوم الوضع السياحي في غايه السوء، لكن هذا قطاع مهم كثير والتركيز عليه والعمل عليه انا بتصور انه بده يساعد في القضايا الوطنيه والتاريخيه والسياسيه والوجدانيه. نعم، الوضع في غاية السوء. نحن نرى ونعلم ونسمع ونشاهد ونشعر بالأوضاع الحالية، ولكن رغم كل التغيرات الصعبة ورغم كل التغيرات المتسارعة ومتواكبة على التطور التكنولوجي، إلى أنه التراث سيبقى هو الأساس والأصل، هو كالأساس في الأرض، فهو هوية لكل فلسطيني وفلسطينية. واليوم كنا مع الشخصية الرائعة وأيضا لها تاريخ وباع في التراث، الأخ أبو نور بدر التميمي، رئيس نقابة السياحة وصاحب هذا المحل العريق والبازار العريق في البلدة القديمة بالخليل. أسرار الحرفة اليوم عرفنا جزء بسيط منها، والجمال شفنا جزء كمان بسيط منها. رسالة لكل متابعينا، زيارة صغيرة للبازار وللمحل وللبلدة القديمة ما راح تخسرك. وشكرا كل الشكر لأبو النور، بتشكرك. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الحلقة، وبرعاية ملحمة ومسمكة الأمل وبرنامج حكاية فلسطيني. إلى اللقاء.